عارفة يعني ايه يتقال عليكي انك ست شيك؟ شيك في ريحتك، شيك في كلامك، شيك في اسلوبك. التنوع، لازم التنوع يدخل حياتك، لازم تكوني ست متنوعة. لما تيجي مثلا تنزلي وتكوني معزومة برا، لازم تلبسي احلى ما عندك واشيك ما عندك. الناس كلها تحلف بجمالك وبنظافتك، والاهم من كل حاجة انك تحبي نفسك، تحبي نفسك زي ما هي، حبي نفسك مليون مرة. لما تشوفي نفسك جميلة، الناس هتشوفك زي ما بتشوفي نفسك. ما ينفعش مهما كان سنك تقولي أنا راحت عليا، ما ينفعش تقولي أنا كبرت خلاص، أنا عندي 40 سنة أو 50 سنة ولا حتى 70 سنة. دايما تحبي نفسك وتدلعي نفسك وتكوني شيك شيك وبس. عايزة أقول لكم إن واحدة صاحبتي كانت بتحكيلي على موقف كده حصل معاها. بتقولي ايه؟ بتقولي كنت معزومة على الفطار مع جوزي، ورحت نرمين بعباية اي كلام كده، وكنت صايمة وتعبانة وما كنتش مهتمية بنفسي خالص. حسيت ان قليلة جدا، حسيت ان كله بيبصلي وعايزين يقولولي انتي ليه سايبة نفسك كده متبهدلة، العيال مالك مبهدلة نفسك ليه كده، والعيال ومش عارفة وايه وبتاع. فليه كده يا حبيبتي؟ ليه تشوفي نفسك كده؟ لما تكوني معزومة مع جوزك في مكان، لازم تلبسي أحسن ما عندك، ولازم تتشيكي وأشيك ما عندك. انت أكيد واجهة لجوزك. الستات اللي بتقول خلاص احنا كبرنا وبرب العيال وخلاص وراحت علينا، لا يا حبيبتي، ما ينفعش اللي عندها 40 سنة أو 50 سنة وتقول كل ما اشتري حاجة يقولوا لها انت كبرتي خلاص، هو انت لسه هتلبسي؟ هو انت لسه هتعيشي؟ اه طبعا لسه هعيش، اه طبعا لسه هفرح وهتشيك وهلبس، ما دام ما بعملش حاجه غلط وما بعملش اي حاجه حرام وماشيه بما يرضي الله. ليه ما البسش احلى ما عندي؟ وليه ما دلعش نفسي؟ لازم تحبي نفسك، لازم تدي لنفسك وقت تتدلعي فيه مهما كان وقتك، ومهما كان عندك اولاد كتير او عندك ما عندكيش خالص، او حتى سنجل وعايشه لوحدك. لازم تبصي لنفسك في المراية وتكوني راضية عن نفسك وشكلك. ومش هنتشيك بس واحنا خارجين، احنا لازم نتشيك كمان جوه البيت وانتي قاعدة مع نفسك. البيجامة اللي انتي قعدتي بيها في المطبخ تقطعي بيها بصل وريحتها تكون يعني توم، تقعدي بيها تاني ليه؟ لا يا حبيبتي، اطلعي غيريها والبسي حاجة تانية، ومش عشان حد، حتى لو انتي قاعدة لوحدك ده لازم تعملي كده عشان نفسك وعشان نفسيتك تبقى حلوة ومرتاحة. اللي عايزة اقوله لك كأنثى ان اهم حاجة نفسك، اهم حاجة شكلك. نفسك ليها حق عليكي، لازم تكوني حلوة وشيك عشان نفسيتك ترتاح وتبقي مبسوطة في حياتك وتبقي راضية عن نفسك. واهم من كل ده ان تدي لنفسك فرصة انك تحب الحياة مهما كانت صعوبتها. المحبة بتستر. شكرا ليكم والسلام عليكم.